أنا بحبك. وأنا بحبك. هي أحلى كلمة بسمعها بحياتي. وهيدي أحلى لحظة بعيشها بحياتي. شوفي شوفي شو صار؟ تعالي تعالي يا عدي تعالي شوفي. أي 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 في شي عصني هون. هي قصة عقرب. يا ماما ما تخافي ما تخافي ما تخافي. عقصة شو؟ ما تخافي، عقرب عقرب. ما تخافي ما تخافي يا ماما، خدي عقرب بالمستشفى. لحظة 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 لحظة، ما تخافي جوليا. أي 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 يا ماما، يا ماما خدني على البيت. جوليا شو؟ لا لا لا، جرح صغير جرح صغير. خلص خليكي قاعدة هون، خليكي قاعدة هون ارتاحي شوي. أي يا ماما خدني على البيت الله يخليك. خليكي قاعدة هون مو أحسن؟ لا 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 مش أحسن، خلينا نروح على البيت. طيب افتح السيارة، شفتي شيء؟ لا مش بجيبتك؟ لا مش هون. طيب شو شوف بركي جوا. طيب رح ادور عليه جوا. okay؟ إيه ما تتركني لحالي بخاف. لا ما تخافي، خليكي جنب النار ما حدا بيقرب عليكي. okay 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 خليكي محلك. okay okay. اي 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 يا نعسة يا ماما بركي في شي عقرب تاني، بدي فل على البيت. عاصي يلا. ما لقيته. كيف يعني ما لقيته؟ ال cellulaire بالسيارة، شو يعني علقنا هون؟ جوليا ما تخافي ما تخافي، ما تنسي انه انا طبيب. بعدين جوا في صندوق الاسعافات الاولية، اذا اضطرينا كثير بنكسر شباك السيارة، بخبر اي حدا يجي لهون لعنا فورا. جوليا وثقي فيني. أنا بوثق فيك ثقة عمياء، من أول ما شفتك بوثق فيك. طيب خلينا نفوت لجوا، قومي وقفي لأشوف إذا فيكي تمشي، يلا. أي لحظة لحظة، خليكي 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 واقفة لحظة. ارتاحي شوي ارتاحي شوي. طيب. اي اي اي. هلا هي الإبرة بتخليكي ترتاحي كثير وبتروح لك مفعول السم. إبرة؟ بتخافي من شكة الإبرة؟ ما بخاف من شي أنا ومعك.